اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين.
اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك،
واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه وخيرا لم أفكر به واستجابة لدعاء أكرره دائما وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه وفي كل نور تنشره وفي كل رزق تبسطه وفي كل ضر تكشفه وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك وأذقني فيه حلاوة ذكرك وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في بطن الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان عسيرا فيسره وإن كان قليلا فكثره وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه وخيرا لم أفكر به واستجابة لدعاء أكرره دائما وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك.
اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال. الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال، الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب لي ما أريد من الخير. اللهم ارزقني الأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني راحة البال والكثير من المال. اللهم ارزقني من واسع فضلك يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم افتح علينا أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد. اللهم قوني في شهر رمضان على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم ارزقني رزقا لا تجعل لأحد فيه منه، ولا في الآخرة عليه تبعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في بطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقني المال الحلال، الحمد لله على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه، وخيرا لم أفكر به، واستجابة لدعاء أكرره دائما، وهب